dost beklerim. Şakı bülbül var uyandır yarimi. Hasretini can içinde saklarım, saklarım. Şakı bülbül var uyandır yarimi, çıkar yolu. ست فريال، هدول اللي عم بيضلوا بطابق المميزات ليش ما عم بيشتغلوا معنا؟ يعني نحن بدنا نخدم هدول البنات؟ اشتغلوا من تم ساكت. استغفر الله العظيم. يا أهلين بالست درة. ست فريال، تانية اليوم رح تروح لعند السلطان، اعملوا اللازم. سنبل، البنت الثانية شو اسمها، بونينا مو هيك؟ جهزوها من اليوم لحتى تكون بخدمة السلطانة الأم. اللهم لك الشكر والحمد. صار لهم 10 أيام بياكلوا وبيشربوا وبيناموا هنيك، خليهم يفيدونا بشغلة، مو هيك يا خانم؟ لا تتفزلك كتير، اعمل اللي قلت لك عليه وانت ساكت أحسن لك. شوفي هي مثلك. مثلي أنا؟ صغيرة وكمان بتحكي. شوفي شو مبسوطة. يلا قولي لها تشيك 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 تشيك. احكي معها تشيك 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 تشيك. فريال شوفي مريم عم تحاكيهم. معقولة؟ تيك تيك تيك. ما شاء الله. شوفي فريال شبكي. نورهان فوتيهم لجوا. شوفي طويلة اللي اسمها تانيا. ما تقولي طلبوها للخلوة. اوعك، وعدتيني انه ما تتوتري. مو متوترة، مو متوترة. هلا وينها؟ أخدوها على الحمام من شوي. يا حفيظ يا رب تستر وتجيرنا. السلطانة هيام محمرة. ها فريال شو الموضوع؟ شو بده يكون الموضوع يا سنبل؟ سلطانة مثل أي وحدة عشقانة، طبعاً بدها تكون مقهورة، بس أنت شو بيفهمك بهالشي؟ أي فعلاً. تطيروا على مكان فيه سعادة وعشق ووفاء. انتوا أحرار. انتبهوا لا تتركوا بعضكم أبداً. بهالقصر هون ما في حب، بس في حزن وموت كمان. هيام، شو صاير؟ لوين رايحة؟ هيام. يا ما شاء الله، بتطيري العقل والله. يلا شوفي حظك. هيام؟ مولاي. وقت اللي بتكون مع وحدة غيري أنا بموت مليون موتة يا سليمان. موتني وريحني بإيدك، موتني. We'll be right back.